محمد محمود إبراهيم حماد موجود؟ مش موجود. موجود؟ طيب سمعنا صوتك. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، السادة الحضور الكرام، كلا باسمه وصفته، يسعدني ويشرفني أن أكون بين حضراتكم في هذا الصرح الكريم. سفوقي على مسامع حضراتكم قصيدة شمس الجمال للشاعر أحمد مرسي. تذكرنا الحياة فلا نبالي، وتسكرنا الكؤوس بلا وصال، نقاتل في الدروب بلا سيوف، وتدمينا الجراح بلا قتال، ومرآتي أراها دون زيف، يصب العطر في طيف الخيال، وما يدريك يا قلبي كأني جديد ذهب من هم الليالي، وأول ومضة في الحب أمي أضاءت سحر أيام الخوالي، وصارت كل أحلامي وعمري، وحبا فاق بي كل احتمال. ولا تعجب ولا تعجب، فإن الأم نور لأول جنة طافت ببالي، تراها في رحيق الفجر نورا تزينها المودة في داري. حباك الله حباك الله يا أمي جمالا، يفوق البر في ثوب الكمال، وأمي لا يدانيها ملاك، ترق لوصلها همم الجبال، أول دمعة في حب أمي أضاءت سحر أيام الخوالي، وكل الحب في الدنيا سيفنى، وشمسك لا تخاف من الزوال، ولو كل النساء كمثل أمي لفضلت النساء على الرجال، وكل النساء كمثل أمي لفضلت النساء على الرجال. وشكرا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله.